باش تكون مراكشي خاص يتوفروا فيك شي شروط، ومن هاد الشروط الشرط الاول وهو خص تكون تتربي الحمام وتكون تتعطي قتله للهنود، تكون كاع الاغاني حافظهم، تتعرف اميتاب باشان وتتعرف سري ديفي وتتعرف مماري، وتكون تتفطر بالكرعين مع 6 الصباح، وتتعطي قتله للزيتون كحل، والدم ديالك الناس اللي عندهم 5 يترو، انت الدم ديالك خصك تكون فيه 7 يترو. علاش 7 يترو؟ باش يكون خاطر ديك الخطوريه تتخليك تفكر على خاطرك وما تزرمش. اللي زرمو ماتوا. في هذا الدرس كاينه الحياة. لا، ما معنى الحياله؟ الحياله من سمات المراكشيين. الا ما كانتش الحياله تنفتقدوا تمراكشي. الحياله بحال الا شديتي السمن وحطيتيه في واحد القرعة تيجلس واحد 3 سنين مخمخ مع راسو، ما تهضر مع حتى حد، سد عليه. راه هكاك المراكشي ما بغى لا صداع لا مشاكل، كاع الحاجة اللي فيها المشاكل هو تيبعد عليها. من انت تهز داك السمن تحطو في الطنجيه اش تيجي؟ كينغم الطنجيه. هذا هو المراكشي، ديما تتحطو مع الناس تينغمهم. والمراكشي الا بغى يمشي عقلوا عليه، الا بغى يمشي المراكشي ما تيمشيش بالزربه، تيمشي وديما الميزان في راسو، تيمشي والميزان في عقلو. راه شي ميزان يكون غير شوف فيا انت، سير سير وهو غادي ايه اعطيني بابا.